Got no money on my mind. Got no money on my mind. Got no money on my mind. I'm so good at pretending. Bayıldım sana. يا جماعة اكتشفت مشكلة مدمرة، انتبهوا معايا. التواليت ما فيش سبالة مين توضى، التواليت شايح، بال papier mouchoir نمسحه. مشكلة التواليت ما فيش سبالة نتوضى به. هاي ماني قلنا لك وقتي تتوضى بك الدوش، ما تدوش رد بالك تنحي حوايجك الكل خاطر انا دوشت. بصراحة نقبل بكل شيء، بصراحة نقبل بكل شيء، كان السبالة نتاع التواليت، معناها سيدتهم يحبوني وين نتوضى بيها. عالسلامة الناس الكل، اهلا بكم فيديو جديد. طيب كبرت في كملت ال vlog اللي فات وبديت في ال vlog الثاني ذا. حطيت الكاميرات شجاع، ال batterie الاولى تاع الكاميرا تحت، ال batterie الثانية كان تحت، ال batterie نتاع تليفوني تحت، ال batterie نتاع انستا تحت. مشيت حطيت كنت تشارج ومشيت اكيد ترقدت وحطيتها كان في المونتاج. ايوا هبطوا البحر، جاو دق علي باخذ قال لي تحب تمشي معنا، كنت في عالم اخر سارح بالنوم. قلت يا اخي طفيوني ومشيو. En tout cas l'hôtel اللي احنا فيه صراحة لحد الان ماناش كأن نشقني سياسر والا بالمجد ما نحكيها، ما عجبنيش برشا. البيوت معناها باش قداكم الموتور اغسل اللون الوحدة pistache. باهي ال vue اللي عندنا على البيت ça va مزيانه. التواليت المشكلة تاع التواليت باهي خفاخو فايش مسكين من جيتو هي مخنوقه باش تتعشق. نحكي بجد جاب السؤال هذوما انا شنو صار قعدنا في اللي جيت حاب نعرف. حلوة الحقيقة مش خايبة برشا، نجمو نقعدو بها تصاور تحفوني. حزوق عليا شوي، إذا خديت ضيع عندي 6 وقت عملت ريجيم وضعفت وليت هكا وقت شديت، توا زدت قربت 20 كيلو من وقتها. معنا هي ça va، مش بظهر حمرا في الكاميرا، ما هي orangé، orangé كالبقاسي رقاسي عرفتوهم. كملت فرغت فليجة وقاعد نكمل في المونتاج تاع الفيديو نتاعي. ماذا بصح ماذا بيا نقص، نحب نقص ونمشي نعمل غطسه في البحر. اما المشكل من ناحية ال timing يكفي والا لا، كيفاش نمشي نعمل عومه بعديك نجي ندوش والتعب تاع الدوش والكل باش نكمل المونتاج تاع الفيديو نتاعي. صار شغل انا مازلت من خلطت الشطر نتاعو. برا باقي لي خمسة نعمل غطسه، تاع بعديك كي جيت نكبس السوحي تك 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 ونكمل المونتاج. تخشوش عليه برشا، هذا يظهر اول ما شربت في البحر الصيف السنة. وزيد عمي قاسمين البيت انا وياه، جيب مع التليفون واحد اخر، التليفون الثاني عرفت كي كل حط alarme كل ربع ساعة فهمت على شنو. التليفون قبل كان نقص في البلاكه، ما نحبش نمشي نمس دبشو باش نوقف، مخي تزنزن بال alarme. هي ما نلزمش البحر زعما ليه. Let's go to the beach. برا خمس مايو نتاعي، fun fact ال maillot ذا مش نتاعي، المايو ذا ما كنا قاعدين طاح علينا من دار جارنا الفوق. خديت وطفيت الضوء. تو كي اكبر زهره في حياتي، كنت هابط خرجت فرحان مش البحر باش نخلط على الجماعة للبحر، خنا قام طلعوا. ياك تيجي تمخر تعمل باش ندوش ماشي لل goûter باش ياكلوا. شفت اللي مش flexible في البانو. اي بتاع التواليت. شنو ال programme تاعك؟ انا باش ندخل ندوش ونرقد. ونيك je mange برا نمشيو نيك برا خلو الفيديو. استنى فيلم هيك. Je mange غادي كهيش. ماخذين كل formule all inclusive معناها ناكلوا قد ما نحبوا معناها. عزيز قالوا all inclusive، قالوا ما عندكم كان citronnade كالساشيات المحلوله في الماء. خذيتها قالت خمس citronnade ولا jus d'orange، قلت خذ citronnade. وين عطاني مينيت؟ جريبكس. جريبكس. كيت اكبر زهره في حياتي، الناس الكل كملوا عاموا في البحر وروحوا حبوا يرقدوا الناس الكل، حد ما حب يرجع يهبط معايا للبحر، ما بصح باخش نهبط معاهم وحدي ما عينيش. قاعد ندور نحوس في الوتيل باش نصور des plans كل ال vlog، des plans مزيانين وقاعد هكا البحر غادي. في l'annonce نتفكر كي شفت annonce حاطين فما des toboggans فما بيسينات اخرين وكل، وتم فما كان piscine الفقريه ذيك اللي غادي. ذاك هكا بحر، وهاني قاعد ضايع، وهاني قاعد نكتشف في الوتيل وكل، فما ذا partie تاع الوتيل apparemment مسكره، par piscine قاعدين نلعبوا فيها غاديك. باش نحكي لكم على اول عام عملته في الوتيل. قبل شفتوا قاعد ماشي نحكي معكم نتبهدل، طيحت المفتاح المكتوب تاع البيت فرمل اختفى ما لقيتوش. مشيت قلت لما قلت المفتاح هذا apparemment طيحت في واحد، خسرتني شلتني عركتني فضحتني دمرتني ما خليت فيها شيء. قالت لي بقى امشي réception تصرف، انا جاي في سلاعه وانا ما نحب حتى حد يعكر لي جوي. مشيت لل réception قلت لها مدام على السلامة ضيعت مفتاحي، فمش كل قهول كما تنجم تجيبوا لنا ولا تعطينا مفتاح double، قالت لي فماش double. باش ترسي قالت لي حتى تلقى مفتاحك، ما نعرفش كي قالتها بتفادليك ولا بجدها، قالت لي تخلص 500,000 حق تبديل كوب. وستاسين عمي كي ندخل البيت لازم شكون يجي يحل لنا الباب. خدها شنو نعمل معناها؟ قد تغزل، قد ما عندي ما نعمل. vraiment madame بصراحة ابدعت والله. المشكل معناها ما نجمش ندخل نخرج من البيت على راحتي، فهمت؟ باش نهز بشكاره الماء باش تعقدها تقول لي امك باين فاز هذيك باش اي حاجة تضيع نجم نلقاها بسهولة. فما عباد يقولوا صح، فما عباد يقولوا خرافات، اما بصح كنا عملنا تخطيط. شكاره تاع صباطي. ها ما عنديش شكاير بيض. دوك efficace خير. يا ربي هو مع السي عزيز الواحد كيفاش ينجم يتهنى. فجربي قال لك عمي رد بالك لا تضيعوا. يدخل ثم رأي اخطأت. رحت ربي جبت معايا شكاير بيض. نشوفوا كان باش تخطف ولا الرئيسي. يعطيكم مفتاح. ما عندهمش قال لك، والمراة تعمل باش تخلص 500 حق تبديل الكوب. ما سمها المراة تاع réception خيبها كي حتى مرسلين. ان شاء الله لاباس. ما حنا l'ascenseur. نجم نقعدوا في تصاور انستغرام مزيانين ولا مش مزيانه؟ سامحني. هو مركز هكا. شو نحط؟ سير. عقد. شو الفرق؟ شو الفرق؟ هو عملنا الرابطة بتاع هذيك اللي عيطوها امك مريم، تو باش نرجعوا للخطوات نتاعي. donc انا هبطت هنا في الدوجه كانت بهلت، قلت واو محلول وتيل، فما برشا بلايص نجم فيهم صور انستغرام، واو مشيت هكا، مشيت الثنية هذه، بعديك مشيت هكا، والله نهار ايه انت ضيعت لي كنت بداك كنت نضحك عليك تو ولا العالم كله يضحك عليك. العساس الشيخ يعني مش نصب كرسي وقاعد يضحك علي. صور جاب يصور نفضحوه. الزهر المنيك اللي عندي. الحاجة الباهية في l'entraînement هكا باش نجم prise de masse بالبروتين، كل سكالوب كل دجاج. باهي contexte صغير، عمي بعث لي قال يجيب دابا السكر نتاعي تاع دواء السكر القهوة نتاعو، تو اللي طلعت وجيت. نشف هذيك بات خذي. ما تخليش في الكارت خلينا نلعب. مفيش حاجة. ايه نسيت المفتاح بتاع بيتا غاديك، تحسرت يا مامي في الشارع. في الشارع. هي المشكلة هذه بتاع الضوء مربوط بالواحد مستانسين مفتاح وفيه دورة نحاس هكا. خلينا نحسبكم قدام réclamation معناها ما جينا التلفزة ما عندناش تلفزة، قلنا جبنا télécommande ما عندناش ريدوات، يجوا صلحوا لنا الوحدة نتاع الدوش، ضيعنا مفتاح، نسينا المفتاح، يجوا حلونا البيت vraiment. زيد.